نص عجقة السير. والمثل put yourself in her shoes، يعني حط حالك محلها. ترجموه exactly، لبسوا ال shoes خلوا الرجال يحط حاله محل المرأة، يحس مشاعرها، يحس بس مش هيك بحس بسكربين. هو ترجموا، هي ترجموا لتلفت النظر، ترجموا المثل تحط حالها عندها تلبس talon aiguille وبتبرز. لا بس هي بتتعب. اللي بيعبروا عنه بسهولة اكثر. موضوع وين هالصورة؟ هون اللي تركت نهار تسلم. بتوصل بالشخص المناسب بالوقت الغير مناسب، يعني انت طول ما نحن عم نبحث عن الدولة وبعد ما بنينا دولة، انت انا بحس انه انت ما إلك محل بهيك تركيب الدولة، بقى مشان هيك باختصار انت الشخص المناسب بس الوقت الغير الوقت المناسب يجي مش وحده. ما عندنا شك انه القطاع الخاص بلبنان ما بيعمل الا شيء حدا، ايه بتطلعي يعني يمكن اذا صورتيني لإلي شو بتطلعي مني اذا انا اكيد لهالمشروع، لانه انا اكيد بال 2013 ما رح يقترعوا المغتربين، بس بالقليل عم تصوتوها بثقافتنا الانتخابية، رح نبلش نفكر فيهم، نحس فيهم. ما فيهم. اذا بتسمحي لي غير عم تشجع الناس اللي بحاجة. كمان مثل ما هو ان ال organic food صار الان كل شيء produit كمان organic، واصلا L'Occitane اشهر من ان تعرف. Thank you. اشهر من You are a giver, full of love.